بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الإيمان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله العزيز الحكيم. أرسل إلينا رسولا فعلمنا محكمات الإسلام والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الكريم. أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين سبقوا إلى الدين القويم. أما بعد فيا أيها الناس، إن أهم الأمور للمسلم تصحيح العقائد، فإنها للدين عمائد. فآمنوا بالله وهو تصديق بالقلب وإقرار باللسان بأنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته ولا في صفاته، وهو المستجمع بجميع صفات الكمال والمنزه عن كل نقصان وزوال، وله الأسماء الحسنى وبيده ملكوت الدنيا والعقبى. وتصدقوا بأن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وهو صادق في جميع ما جاء به من الأخبار والأحكام، وأن القرآن كلام الله العزيز الحكيم، وأن كل من الكتب والرسل والملائكة حق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي،
يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر.